قبلة على رأسه لحضوره ولتعاونكم جميعا. وأنا أدعو المشايخ وهم أمامي وعن يميني وعن شمالي، أهل هذه المحافظة والقريبين منها، أدعو الناس إلى أن ينشروا العلم، أن يجعلوا حلقات لتحفيظ القرآن ولدراسة العلم ولدراسة السنة ولدراسة العقيدة في المساجد. لا يمكن أن يكون هناك دين بلا علم، لا يمكن أن يكون هناك دين ولا عمل طيب ولا عمل صالح إلا بالعلم، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان في بداية كل يوم، في بداية كل نهار، يسأل الله عز وجل ويقول: اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. فقدم العلم على العمل وعلى الرزق، لأننا لا نعرف العمل المتقبل إلا بالعلم، ولا نعرف الرزق الطيب إلا بالعلم. فاحرصوا على العلم، احرصوا على العلم، اجعلوا